خيم الحزن على الوسط الفني في مصر والعالم العربي بعد إعلان وفاة الفنان الراحل لطفي لبيب الذي توفي صباح يوم الأربعاء بعد صراع مع المرض عن عمر يناهز 77 عام. ومع إعلان خبر رحيله تدفقت مشاعر الوداع والأسى من قبل نجوم الفن الذين نعوا بكلمات صادقة عبرت عن حبهم الكبير وتقديرهم لمسيرته الفنية الراقية وشخصياته الإنسانية النبيلة. وتحولت حسابات الفنانين على مواقع التواصل الاجتماعي إلى دفاتر عزاء كتبوا فيها عبارات الوداع والتقدير مستعيدين ذكرياتهم معه أمام وخلف الكاميرات، حيث قام الدكتور أشرف زكي نقيب المهن التمثيلية بنعيه قائلا: وداعا صاحب البهجة. أما أحمد السقا كتب: البقاء لله، وداعا الفنان القدير لطفي لبيب، ربنا يرحمك ويغفر لك يا أستاذ لطفي ويجعل مسواك الجنة. الفنانة ريهام عبد الغفور كتبت: إنا لله وإنا إليه راجعون، هتوحشنا يا حبيبي، وابتسامتك اللي ما فرقتش وشك أبدا حتى في شدة مرضك في الجنة ونعيمها بإذن الله. الفنانة يسرى اللوزي كتبت: فقدنا النهاردة واحد من أهم وأحب الممثلين لمصر، لطفي لبيب، ربنا يرحمه ونسأل الله أن يكون مثواه الجنة. أما أكرم حسني فعبر قائلا: إنا لله وإنا إليه راجعون، الفنان القدير لطفي لبيب في ذمة الله، ادعوا له. كمان الفنان إدوارد كتب: ياما اشتغلنا سوا سنين وسنين، أكيد انت في مكان أحسن من اللي احنا فيه، الله يرحمك يا حبيبي ويصبر عيلتك. النجم كريم عبد العزيز كتب: وداعا أستاذ لطفي لبيب، شرفت بعملي معك كثيرا، كنت دائما الفنان الخلوق المثقف. أما محمد محسن كتب: ذكريات كتيرة جميلة عمري ما هنساك. الفنانة ندى بسيوني عبرت وقالت: ألف رحمة على الفنان الطيب الخلوق الأستاذ لطفي لبيب، البقاء لله وحده. كما نعت أيضا المؤسسات الراحل لطفي لبيب، أولهم نقابة المهن التمثيلية برئاسة الدكتور أشرف زكي، حيث تقدمت ببالغ الحزن والأسى داعية أهله الصبر والسلوان. كمان نقابة المهن الموسيقية قدمت خالص التعازي، مشيدة بمسيرته الفنية الطويلة التي أثارت المشهد الفني المصري. الشركة المتحدة للخدمات الإعلامية وصفته بأنه رمز للفن الهادف، مشيرة إلى إرثه الفني الذي رسم البهجة في وجوه الملايين. النجم محمد هنيدي أعرب عن حزنه قائلا: مع السلامة يا عم لطفي، كنت صديقي وضحكتك مش بتفارق الذاكرة. كمان عدد من الممثلين والفنانين شاركوا صور وذكريات جمعتهم بيه، من بينهم أحمد الفيشاوي، سوسن بدر، إنجي وجدان، إدوارد ورانيا محمود ياسين، ريهام عبد الغفور، دنيا عبد العزيز، حنان مطاوع، يوسف الشريف، أحمد السعدني وأشرف عبد الباقي، وكلهم أجمعوا على طيبته وروحه المرحة وكونه حبيب الكل. كمان كتب طه دسوقي عبر حسابه على موقع الصور والفيديوهات انستجرام: لا حول ولا قوة إلا بالله، عزائي الوحيد إنك ارتحت، ربنا يرحمك ويسكنك فسيح جناته على قد ما عملت معايا ومع كل حد قبلك، وانتفع من روحك الطيبة ومساعدتك اللي بدون مقابل وبيتك المفتوح دايما، ربنا يرحمك ويحسن إليك يا عم لطفي ويجمعنا بيك على خير. كمان نشر الفنان تامر عبد المنعم صورة للراحل وعلق: إنا لله وإنا إليه راجعون، فقدنا اليوم قامة فنية كبيرة وصديق من طراز خاص، الفنان الكبير لطفي لبيب في ذمة الله. كتبت رانيا محمود ياسين: البقاء لله، الأستاذ لطفي لبيب في ذمة الله، الله يرحمه ويقدس روحه الطاهرة، مع السلامة يا أستاذ، يا جميل، يا طيب، يلي دايما أول لما تقابلني لازم تضحكني بابتسامتك الجميلة وروحك الطيبة المرحة، مع السلامة وسلم على كل الغاليين، رحمك الله وقدس روحك الطاهرة في جنات النعيم. الفنانة يسرى كتبت: إنا لله وإنا إليه راجعون، خالص عزائي في وفاة الفنان الكبير والإنسان الجميل لطفي لبيب، ربنا يرحمك ويجعل مسواك الجنة، تغمده الله بواسع رحمته وألهم عائلته ومحبي الصبر والسلوان. أما الفنان أحمد حلمي فكتب: الله يرحمك يا أستاذ لطفي ويصبر أهلك وصحابك وحبايبك على فراقك. نشر كمان النجم محمد إمام صورة للطفي لبيب على انستجرام وكتب: إنا لله وإنا إليه راجعون، ودعا الأستاذ الكبير لطفي لبيب، خالص عزائي لأسرته الكريمة، أسألكم الدعاء.